إيه يا هيه يا مرحبا فيكم في المصايب. جبناكم، انا جبتكم على مصيبة ما ادري ايش ياها. عندي استوى power outage، ما ادري ايش شفر خلاص انه ب upgraded يمكن، والحين علي limit، وهالدقيقة هاي انا عندي مشاكل الصراحة في ال power. فالحين لازم اسوي محطة كهرباء جديدة الصراحة. المحطة هاي ما بتقزر، لان اذا على المحطة هاي اقدر اوصل هناك، لان على المحطة هاي مصيبة يعني الصراحة، مصيبة مصيبة. باقي لي 40 ثانية الحين، ترى يمكن 5 دقايق يمكن شيء عليه power outage. طبعا ممكن عادي الباب يفتح، ممكن اي شيء يستوي، ممكن يشردون ديناصورات، تستوي مصايب، تستوي كوارث. Reach income الحين كم مالنا per month per minute؟ كم؟ 73,000، يبون 75,000 بنوصل، ما عليهم مشكلة. بس اهم شيء اقدر اجيب صورة، انا ما مش قادر اجيب صورة. لكن يلا ارجع، ابى power، ابى power. باقي 14 ثانية يا حبيبي. في unused power، حتى control room ما استعمله. شوفوا، اوه رجع هني research. اظني ما اقدر expedition، ما في كهرباء، تنقطع الكهرباء تنقطع الاخبار. مصيبة هاي، مصيبة مصيبة. 74,000 الزوار بتمون يزيدون، لكن اذا حطيت ديناصور خطير الحين شو كان بيستوي؟ والله لا يجيب العيد. انفذهم كلهم، هاي اللي وياي ربع اللي وياي كلهم ينفذهم. يلا ارجع. رجع كل شيء طبيعي الحمد لله، ما يرجع طبيعي. الحين وين صار الربع؟ Expedition center، في expedition map. خلني بشي نبيعه، خلني بشي نبيعه اول شيء زين. وابا اجيب ديناصور جديد، مش هذا، خلينا نسوي ديناصور جديد بعدين نسوي power station. هني شكله مكان حلو، اشوف فيه نهر. والله تعرفون وين مكان حلو؟ والله هذا المكان حلو حقهم، حظيرة طيبة. هاي عودة الصراحة، ابى اسوي وحدة كبرها. رمى متشارع علين هني، خلنا نشوف. Obstructed outside build area. كيف اشوف ال build area؟ Okay. زين نبغى الحين fence، نبغى شبكة حلو، نبغى بوابة. ليش obstructed؟ ليش obstructed؟ نبغى بوابة. ونبغى fence عادي، اظن هاي ما يبغى لهم. خيبة يا ال fence مغلاه، خيبة يا ال fence مغلاه. ابى مكان عود، بس ابى اخطف من عند الشارع. لا خلنا نشوف روما تخطف شارع من هني. نبى هني شارع صغيرون، ما في شارع تعبان. Cheap path، احنا اصلا نستعمل التعبان. Outside build area. اخ ما بأهدم زين. اول شي خلنا نسوي الشارع زين، نسوي الشارع و عقب بنسوي منو؟ لحظة، ما رمش الشير هذا مسوي لي حشرة في حياتي، لأن حطيت ديناصورات هنا. كيف أشوف ديناصورات؟ ما بقدر أشوفهم بعد نفس السالفة. شو منو ما عنده power؟ منو ما عنده power الحين؟ ما عنده power. ها قاعد عنده power. شوف الحين هالشي قام يرفع الضغط. Total required power 10. شكله بغير خطتي يا جماعة الخير. والله شكله بغير الخطة الحين، مجبورين. بس ما بحطي انا power station قدامهم. هني زين، هني زين، ومد على خط الكهرباء. هني مدري شارع ورا المبنى الإداري، وبين مدري شارع. من عند المبنى هذا بس حق إداريين يعني، وبنمد الشارع من ورا. يا الله اقول اقدر. مد الشارع لين هني. والحين شو بيحتاج؟ راحت الحلقة في الكهرباء شكلها. Control room مرة ثانية disconnected. شو حلو هذا؟ شو عن already 64%. هذا ما اعرف شو present. ما فيش no dinosaur DNA extract. هاي ما منهم فايدة، بنبيعهم ونطرش ربعنا مهمة ثانية. زين في expedition map. شو هذا؟ 75,000. هذا لاحم، اللحم هذا مصيبته مصيبة. خلني لحظة الضربة اشيل ranger team. Ranger team 1 add task. خليه يصير يعبي اكل. Okay نبى ال power، نبى power. مد ال power. كان عندي مصيبة power انا. الحين خلي stay out، مو مشكلة. ابى اسوي حديقة هني بعيدة شوي. خلنا نستعمل ال landscape اللي عندنا. Okay. View build it. Build connect power viewing gallery. There is no harm increasing your holding here. Okay. The bigger you make a system, the more points of failure you introduce. That's the nature of chaos. بنسويه هني جنب الشارع. لا تقول لي يا دكتور مالكم، لا تقول لي. نعرفك، كلنا نعرفك، خلاص حفظناكم الفيلم. زين ما في بحيرة هني؟ ما في صح؟ والله غالي، شوفوا مغلاه. بنبنيه على المحيط. واللي هو هذا الحين وايد استوى. فلوسي ما كفتني، فلوسي ما كفتني حق هذا. فلوسي ما كفتني، يستهبلون. يا. اسمي الفلوس صراحة، الفلوس مصيبة في اللعبة هاي، فلوس مصيبة، فلوس مصيبة من المصايب. نبى الحين لا نجيب هذا من وين؟ من هني ونوصله في هذا، بيستوي المكان مسكر. مو مشكلة، الحين بتينا فلوس. المكان تسكر، مكان حلو بعد عود ترى، بس عندنا rangers team بيكفون. شوف مسكر، مسكر كامل مسكر. الحين شو يبالنا؟ مكان حلو حق feeders هني شي على فكرة. الحين لا ما يبالنا هذا، يبالنا ال operations. نضيف Our job, no, our mission in raising these animals is to provide an environment for them to thrive. Your habitat is too small for them. هذا My habitat is too small for them. زين ليش ما ننقل هايل الصوب الثاني؟ يعني ايه ب ranger team. Habitat is too small. ممكن نوسع، نسوي توسعة هني، بس لا عادي، it's okay. اظني it's okay، اتصور عادي، مش متأكد. خلنا نشوف لحظة، في طريقة نسوي لهم tranquilize فيها صح؟ IGN database، engine database، recovery. زين الحين لازم نحصل طريقة نحولهم فيها، ننقلهم. حصلنا fossil جديد، احنا عندنا already هذا على 48%. No dinosaur to extract cell. Okay. Extract DNA من هذا. هذا عندنا 74%. ما عندنا الحين موجودين هايل، ما عليه. Expedition هذا لازم spawn اظني، يصير تم نطلع نفسه، نسوي dig حق نفس ال fossil، تم نطوره ونبيع اللي ما نبغاه. هذا ساير المهمة. زين الحين هاي البرايهم اظني على اساس نحن نسوي لهم tranquilize اصلا لازم ابني المبنى الثاني اللي هو هذا بالضبط. لازم ابني هذا المبنى، وهذا 400,000 already too expensive. ونحن already عندنا ال cost يعني نص نص، وال profit نزل لان زدنا سامان في الحديقة. ممكن نزيد المطعم، بس لا اذا زاد المطعم بيكون too much، ما منه فايدة كل هذا اصلا، ما منه فايدة. ها محتاج كهرباء؟ هي محتاج كهرباء. خلنا نمد كهرباء لين شارع جديد. نعم مدينا كهرباء. لازم نكون حريصين، ما السامان غالي الصراحة، مو رخيص. خله هني. هذا ليش هني؟ ايه الباقي ما عليه refund، بس هذا. في الشارع الخايس مشكلة، خلهم يتحملون شوي. وشارع خايس خايس، شو اسوي لنا؟ اوه مخلوق كذا. انزين، وين expedition مالي؟ وينهم؟ كم يبالهم؟ 1 minute، دقيقة بيوم بنبيع شيء. لازم نحصل مصادر دخل ثانية. مصدر الدخل اللي عندنا هذا ما يكفي، هذا ما يأكل عيش، فلازم نبدأ نبيع ونسوي. شو هذا؟ Isla Muerta unlocked at 3 stars island rating. لازم ارفع ال rating مالي شوية. عاد خلنا نسوي research لين هاي اللي يردون. مش genetic، نبى enclosures، لا نبى building upgrade، نبى والله يبغانا reduce upkeep. Reduce upkeep بيخدمنا خدمة. ما عندنا area الحين. خلينا نروح fossils. عندي 60%. الحين نحن شو محتاجين؟ 5000. خلينا نشوف كم بيزيده. هذا 5 stars، مشكلة هذا وايد زين، هذا جديد. And now we reach the inevitable. Life begets death. But here's the question that you got to ask yourself. Was this avoidable? The answer? Of course not. Death, it's always coming. But could you have delayed it? Well, that's maybe another وين اللي story. توفى عندي؟ وين صار؟ مسكين. حرام توفى، مات. زين ابغى اشيله. ليش الحين هذا هني؟ ما يستوي. اظن يبالي الهليكوبتر، لازم هليكوبتر. ما يستوي بالطريقة هاي. ما يجيب ال cost ماله، ما يجيبه ال cost ماله، ما قاعد يجيبه. زين انا بسوي له ريموف هذا انا من هني، والله بسوي له ريموف. لازم نسوي شيء. ليش ما اروح اسرع اللعبة؟ ابى اسرع اللعبة انا الصراحة. 90,000. Don't have enough available deck items teams, deck teams. Deck speed. بس هو زين ومو زين. خلنا نبيع هذا. Starvation, dehydration, combat, hunting, old life span. ايه هذا لو خليته الحين كل اللي بيسويه، انا اسف ما ببيعكم والله، بس محتاج يبيع. لازم اشيله قبل لا يسوي لي امراض. اعلنت حالة طوارئ انا الحين، لان هذا بيسوي لي امراض، لازم ينشل، لازم ينشل. بس اظني هذا من life span معلومات information tight research complete. اوكي population social، ما في شيء الحين خلاص، لأن ال income مالي قاعد ينزل، ال income مالي قاعد يموت فعليا. ال income قاعد يموت مش قاعد ينزل، توفى ال income مسكين والله، كاسر خاطر الصراحة. طايح شي ابى اشله، يحتاجوه. ها اول واحد سوينا صح؟ لا، سوينا كاجو اول واحد. تاجو مات قبل كاجو. يعني الحياة يعني. يلا ما عليه، شو نسوي الحين؟ مجبور ان اخاك لا بطلو. شو نسوي؟ بيبون هاي شوي كاش وبنبني الحين. بنبني. هذا الحل الوحيد. كان هني اختفى، بس اختفى. هاي اللي بحولهم انا enclosure ثاني خلاص. موب ايه راح اختفى. مانو كاجو مساكين. سل استوى عندي 400,000. لحظة، أول شي خلني شو أسوي؟ مش management، لا، operation. هاي ال ranger، هذا queue station obstructed. نبالهم اي numbers great، اي خرابيط. عندي power اهم شي، لان power نقصني بعد خلاص انتهى ال game. زين كاجو راح، انا habitat ديناصور جديد. Too expensive. تخيلوا ما عندي 40,000. Wow. You were moved. Wow. 40,000. خلنا بس خلاص، خلنا نطلع ديناصور جديد. هايل عندكم مهمات انتو الحين. نبغى نحول ديناصورات مكان لمكان. بس هاي شغل الحلقة الجاية، هاي مش شغل الحلقة ترى. وبسوي شوي income بعد، اساس ان يلا اللي رايح وراد من صوبين. ليش ما في decoration اللعبة؟ ما في decoration ترى، ما شي يطق على الجو بعد. كان مخشوش شوي ما يبين. في مكان مخشوش هني، هني احسن مكان. Direct على خل هذا يشتغل. ايوه هاي لهم. بالضبط هذا لهم. والله مسوي لهم tranquilize كلهم. 1 2، واحولهم وين؟ من هني لين هني. بس هني يبغى اكمل البقعة بس. ما اعرف المنطقة تكفي الحين بالطريقة هاي، اظن تكفي. ونشوف الحلقة القادمة ان شاء الله. مشكورين على متابعة الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.